أكون مهندس معدات طبية لكي أصلح المعدات الذي هي عطلانة والذي هي السبب لوفاة المرضى الكثيرين في اليمن. طموحي بالمستقبل أن أكون طبيبة لكي أقدم المساعدة للناس المحتاجين وإنقاذ الأرواح البشرية. كمان أساعد الفقراء الذين لا يمتلكون حق الدواء. بإسعافات أولية أو هندسة تكييف وتبريد. طموحي بعد الحياة أن أكون إعلامية وأوصل رسالتي للعالم. طموحي أن أكون طيار حتى أخرج إلى خارج بلاد اليمن وأرى ثقافات العالم الأخرى وأتعلم منها وأرى التجارب وأنقلها إلى بلادي. طموحي في الحياة أن أصير دكتورة، أن أساعد كل من يحتاجني من المرضى، أن أزرع الابتسامات في وجوههم. حلمي أن أكون طيار وأرجو أن أكون قد هذه المسؤولية. طموحي في المستقبل إني أكون مترجمة إنجليزي. أول سبب إنني أشتري أكون مترجمة إنجليزي عشان أقدم صورة جميلة عن بلاد اليمن وعشان أعرف أتعامل مع أكثر من دولة. طموحي أن أكون طبيباً، فقد رأيت مجتمعاً بحاجة إلى طبيب يؤدي عمله بإخلاص وأمانة، وبحاجة إلى والمجتمع يعيش حالة من البؤس، ولازم أن يخرج من حالة البؤس هذه. أكون مهندسة معمارية إن شاء الله. يعني في كثير ناس ما فيش معاهم بيوت وبيوتهم مخربة ولا حقهم بطريقة البناء بشكل غلط. طموحي أن أكون إعلامي ناجح، أجيد نقل الخبر على حقيقته لكي يعرف الناس بما يضرهم وما ينفعهم. طموحي في الحياة إني أكون طبيبة أسنان لكي أستطيع مساعدة الآخرين. أخلط الكيمياء في مصانع المواد الغذائية. سبب أن أكون كذا طموحي من أجل أن أنا أكون أبحث على الأشياء الضارة التي تحدث في داخل المصانع وأجنبها من أجل الناس يتجنبوها. إن شاء الله في المستقبل أكون إعلامية لكي أوصل رسالة مجتمعي ولكي أكون كمكبر صوت لأصوات الضعفاء. طموحي أن أصبح رئيس الجمهورية. لماذا؟ بلادي ليست كبيرة فقط بأرضها بشعبها، كبيرة بعقول أبنائها. نستطيع أن نجعل من اليمن شيئاً كبير بين بقية الدول وشعوب العالم. أن أسافر حول العالم وأتعرف على ثقافاتهم، لغتهم ومبانيهم الجميلة، وأكون مهندسة معمارية. طموحي في المستقبل أن أكون طيار، آخذ من جميع أنحاء العالم ثقافات ودراسات لم تأتي إلى اليمن بعد، وأيضاً أعطيهم أشياء لم توصل إليهم بعد. يا أكون إعلامية عشان أنقل للناس ثقافة مجتمعنا، أو قد أكون محامية عشان أرفع صوت المظلوم، عشان أدافع عن الناس اللي حقوقهم منتهكة. أشتي أكون ملهمة، وكمان أشتي أترك بصمة بالمجتمع إني أنا مريت من هنا. خليك قوي واصبر وكافح إنما بعد التعب راحة. أن يوقفوا على وجودهم مهما صعبت الحياة، وأن يواجهوا كل من يوقف أمامهم، وأن يواصلوا التعليم، وأن يصبحوا نبراس الحياة في المجتمع. أولاً أن يلتزموا بدينهم، ثم بالأخلاق القيمة، وأن يكونوا ناس يبتعدون عن السوء، وأن يكونوا ناس متحابين مع بعض، وأن يكون التعايش والسلام في داخل قلوبهم. لا تتنازلوا عن أحلامكم مهما كانت صعبة، ومهما وقفت الحياة بطريقكم لا توقفوا عند نقطة واحدة، بل اتركوا النقطة وتقدموا إلى الأمام. وأن يفكرون في السلام والتعايش والمحبة، ولا يفكرون في الكراهية والعدوان. الحلم رحلة لا نهاية لها، والآن أحلامنا تستحق أن نتعب من أجلها، ونتعب ونجاهد. أن يكفوا عن الاختلافات والنزاعات التي بينهم، وأن يطمحوا إلى ما يرجوا إليه، وأن يكونوا قد المسؤولية التي يتحملها المجتمع المسلم. أقول للبنات اللي هم بسني أو بعمري إن كل بنت منهم تحدد هدفه وغايته وطموحه عشان تبدأ من الآن تسعى وتحقق حاجة بالمستقبل وتكون حاجة بالمجتمع. أن لا ييأسوا، أن يكون لديهم طموح. بصراحة مؤلم مؤسف أن بعض الأشخاص ليس لديهم طموح، فسيأتي إلى مرحلة يصل إلى فراش الموت وهو لا يدري ماذا حقق في حياته بدون طموح. هدفك أو حلمك صعب، حاول إنك تواجهيه. تمسكوا بالعلم وتمسكوا بالأخلاق وتمسكوا بالسلام. رسالة للبنت اللي بسني إنك تحقق أمنياته وأهدافه، وما تخليش أي شيء يعوقه، سواء لا مجتمعه ولا بيئته ولا المحيط حقه، ولا تجعل العادات والأفكار السلبية أن تسيطر عليه. افعلي ما خلقتي إنك
سؤالي ما خلقتي لأجله وستتميزين به بالتأكيد. يجدوا ويجتهدوا ويثابروا، يكونوا يعني مهتمين بالعلم والتعليم يعني خاصة. لازم تواجه هدفك وحلمك وتحققيه علشان الناس اللي تحبيهم. انشروا السلام، فأنتم صناع المستقبل، أنتم صناع المستقبل، فاصنعوا السلام لمستقبلكم. ادرسي، اتعلمي، اقرأي، ابحثي، استغلي اللي بداخلك بقوة وعزيمة، وكذلك اتبعي عقلك ثم عقلك ثم عقلك ثم قلبك. فلا تسمعي للذين يقولون لك أنت فتاة مكانك بالبيت. لا لا، اسألي وتعرفي أكثر وادرسي وحققي أحلامك وكوني ذات ثقة آمني بقدراتك وحققي أحلامك. النجاح شيء رائع، وكذلك الرسول صلى الله عليه وسلم يقول إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها. يعني قد قامت القيامة والشجرة لا تشيل 10 سنوات علشان تكبر، بس قامت القيامة وبيدك فسيلة فلتزرعها. وكذلك الآن أي شيء ابدأ به، لا تقول حرب، لا تقول ما في وقت. لا تستسلموا أبدا، لا تخلوا حد يوقف بطريقكم ووصلوا لأحلامكم. أنه أنا لحالي أو واحد منهم لحاله ما يستطيعش أن يقوم بحلمه الكبير الذي بنوه من طفولته لحاله، لكن إذا نحن كامل مجتمعين سنستطيع أن نصنع أشياء كبيرة جدا. أنت بهذا سن يعني مستحيل يتكرر لك. عبي عقلك بشكل فظيع، اتثقفي، اقرأي، خلي أحلامك كبيرة وواسعة، ولا تصدقي اللي ينتهكوا الأحلام، ولا تصدقي اللي يحطموهم. يمكن هم ما وصلوش في خلل بأحلامهم أو خلل بترتيبهم للوصول إلى أحلامهم، لكن أنت بتوصلي لحلمك بس إذا جلستي عليه وخططتي ورتبتي بتوصلي. يعني حاجة اسمها استسلام، هذه لا، خط أحمر. قاوموا، ثابروا ضد كل شيء، ضد المعوقات اللي تجي عليكم. يعني أنتم حاولوا تتخطوني، قولوا أنا أعرف، أنا أقاوم، أنا لن أستسلم. رسالة المجتمع: من اللازم أن كل واحد يدعي السلام بداخله كي يسد السلام والتعايش في المجتمع. تمسكوا بالعلم والمعرفة والأخلاق كي يكون شعارنا بناء مجتمعا مليء بالمعرفة والأخلاق والسلام. رسالتي للمجتمع: إعادة بناء المدارس المهدمة حتى نواصل تعليمنا ونعلم الأجيال القادمة ويستفيدوا مننا. رسالتي للمجتمع أن يهتموا بالشباب الذين في سننا، لأنهم هم أساس المجتمع الآتي وهم صناع المستقبل. نريد أن نعيش بسلام دون حروب دون نزاعات، نريد أن نعيش بأمان، لأن الواقع الذي نعيش به لا يناسب أحلامنا أبدا. رسالتي لمجتمعي هي: انهضوا بأفكاركم، وسعوا أفقكم، صفوا نياتكم حتى يغير الله من حالنا هذا، كما قال الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. رغم الحروب، رغم المعاناة، رغم المأساة، لكن خليكم قويين وصبورين. أتمنى إنه يعني ما يصغرش من قيمة المرأة، لأن المرأة في منا بتكون بالمجتمع المحامية والطبيبة والأستاذة والمعلمة، بتكون أكثر من شيء. فأتمنى إنهم يساوونا نحن والرجال، لأن وراء كل رجل عظيم امرأة. كونوا مجتمعا مثقف يعلم ماذا يفعله، لا تقلدوا الأمم الباقية والدول الأخرى بأشياء لا تنفع. خففوا بالله من التحطيم، نحن نشتي نرتفع، نشتي نعيش بسلام. حاجة اسمه نعيش بسلام، نتعايش رغم اختلافنا. نحن أساس العلم، والعلم بيتطور على يدنا، في ذلك نكلمهم إنهم ينموا الشباب من أمثالنا من أجل تكبر التوعية فيهم والمعرفة، وينموا الأجيال القادمة. يكفي، لا تحطموا أمنياتنا وآمالنا. أنا لا أريد منكم شيء، كل ما أريده أن أعيش بسلام، وألا تقيدوني بأفكاركم السلبية التي تحطمني نفسيا. كل ما أريده هو أن أحقق أحلامي وأهدافي. أن المجتمع يحل المشاكل والحروب التي بداخل بلادنا، وأن يجعلنا عايشين في سلام واستقرار وأمن وحب بيننا البين. تقبل الاختلاف والتعايش يوصل إلى السلام. Acceptance of difference and coexistence leads to peace. كونوا سلما. نحن لدينا طموحات، وبالذات الطفولة في اليمن لديها طموحات كثيرة، لكن كبار مجتمعنا لا يسمحون لهم بأن يحققوا طموحاتهم. إحنا الجيل الضايع،
إحنا الجيل اللي انتهكت حقوقنا من صغورنا، إحنا الجيل اللي أول ما انولدنا على الظلم، انولدنا على أصوات المدافع والرصاص والقنابل. إحنا الجيل اللي خلاص تحطمنا ويئسنا، اللي شفنا وطننا يتدمر قدامنا، اللي لما جينا نبني أحلامنا لقينا غير اللي هذا الشيء، لقيناكم أنتم تدلونا، لقيناكم أنتم تقولوا أحلامكم واسعة، لقيناكم تقولوا ها اللي درس إيش استفاد، إيش عمل، إيش سوى، بالنهاية شهادته مرقومة وما في شيء. لا، إحنا نشتيكم تكونوا سند ودخل لنا، نشتيكم تكونوا تقولوا لا أنتم الجيل اللي بيرجع حقوقنا، الجيل اللي بيرجع الوطن، بيرجع اليمن السعيد مثل ما كان قبل. رجاء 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 كونوا يد واحدة، خلونا نعيد اليمن السعيد. سنخرج من الحرب إلى الحب ومن الدمار إلى السلام، فقط ادعوه وسيستجيب وسيأتي اليوم الذي نقول فيه استجاب.